السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. علمتني الحياة أن أجعل قلبي مدينة بيوتها المحبة وطرقها التسامح والعفو، وأن أعطي ولا أنتظر الرد على العطاء، وأن أصدق وأن أصدق مع نفسي قبل أن أطلب من أحد أن يفهمني. وعلمتني الحياة أيضا أن لا أندم على شيء، وأن أجعل الأمل مصباحا يرافقني في كل مكان. فإننا أحيانا قد نعتاد الحزن إلى درجة أن يصبح جزءا منا، وفي بعض الأحيان تعتاد عين الإنسان على بعض الألوان ويفقد القدرة على أن يرى غيرها. ولو أن الإنسان حاول أن يرى ما حوله لاكتشف ألوانا وألوان، وحتى أن الأسود جميل ولكن الأبيض أجمل منه، وأن لون السماء الرمادي يحرك المشاعر والخيال، ولون السماء أصفى في زرقته. فنحن نعيش لكي نرسم ابتسامة ونمسح دمعة ونخفف ألما، ولأن الغد ينتظرنا والماضي قد رحل، وقد تواعدنا مع أفق الفجر الجديد ليلقى في نفوسنا فيضا من أمل وحسن ظن بالله.